يلا بينا نفطر من غير عيش ونشويات ونخس اسرع. لو هدفك تخسي وزن كبير الفيديو ده هيساعدك جدا، لان اهم وجبه بتكون هي وجبه الفطار. ما تنسوش يا حبايبي قبل ما نبدا مع بعض في طريقه التحضير والمقادير للوصفات، تشجعوني كالعاده باللايك والشير والكومنت الحلو، واشتركوا في القناه علشان ما يفوتكوش الفيديوهات الجديده. ويلا بينا على اول وصفه على طول. اول وجبه معايا وهي فطيره بتتكون من مكونين 2 وبس. المكونين عباره عن بروتين، شبع رهيب طول اليوم من غير بقى نشويات ولا عيش. خطيره ومشبعه جدا ومش محتاجه جنبها غير طبق من الخضار. اول حاجه معايا جبنه قريش 125 جرام، 125 جرام تقريبا يعني نص كوبايه، ومعايا بيضه. دول كده المكونين الاساسيين معايا في الوصفه. بعد كده بقى هنضيف عليهم اي نوع من انواع الخضروات اللي متوفر عندنا في البيت، جزر مبشور، كوسه مبشوره، فلفل الوان، زيتون اخضر او اسود، ممكن كمان قطع من البصل الاخضر او البصل العادي. كل الخضار اللي انت عايزه تحطيه ممكن تحطيه، وده بيزود طبعا القيمه الغذائيه في الفطيره الجميله بتاعتنا. واول خطوه بقى في طبق واسع كده هنزل بالبيضه، هضيف عليها 125 جرام من الجبنه القريش، فلفل، واي توابل حابه ان انت تحطيها ضيفيها. ومش هضيف ملح على اساس ان الجبنه القريش بيكون فيها برضو نسبه من الملح. وهبدا اضرب الحاجات دي كده مع بعضها. الكميه اللي انا مستخدماها مش كبيره قوي، فانا شايفه ان الهاند بلندر هو انسب حاجه ان انا اخلط بيها الحاجات دي مع بعضها واخلي القوام كده ناعم. دلوقتي هنزل عليهم باي خضار بقى انا محضراه واقلب بالشكل ده. طبعا بالنسبه للتسويه انت تقدري تسوي الفطيره دي باي طريقه تحبيها، في الفرن او على الطاسه. انا هعملها على الطاسه. اولا هستخدم طاسه يعني صغيره، حجمها صغير مناسب لكميه الفطيره اللي انا عاملاها معاكم النهارده. تقريبا دي مقاس 10 سنتي. اهم حاجه تكون الطاسه اللي هتستخدميها غير لاصقه. وابدا احاول ان انا كده اظبط شكلها كده. حطيت بقى الفطيره على النار طبعا تكون هاديه علشان تدخل في التسويه براحتها تماما. خلاص الجوانب بتاعتها فعلا ابتدت تاخد لون ذهبي، فانا هحاول احركها من جوانب الطاسه كده قبل ما اقلبها بالراحه جدا. تمام. وفي الخطوه دي بقى دلوقتي هبدا احط الموتزاريلا. عبل ما هي تستوي من الجانب التاني الموتزاريلا تسيح. بالنسبة للسعرات الحرارية وكمية البروتين الموجودة في الفطيرة، السعرات الحرارية في الفطيرة كلها على بعضها هتوصل تقريبا ل 200 سعر حراري، وكمية البروتين اللي موجودة في الفطيرة هتوصل ل 22 جرام بروتين. تاني وجبة معايا ودي كانت عاملة ضجة في فترة كده وما زالت لغاية دلوقتي لذيذة جدا وما بتاخدش دقايق في تحضيرها، وهو عيش الجبنة القريش. نص كوباية من الجبنة القريش وبيضاية. هنزل بنص كوباية الجبنة، شلت منها المية خالص بالشكل ده، وهنزل عليها بالبيضة. هضيف عليها كمان رشة من الفلفل حلوة كده علشان ريحة الزفارة طبعا، ونضرب الحاجات دي كده مع بعضها بالهاند بلندر. بصوا بقى ناعم جدا كده، عامل زي بالظبط الكريمه. وادي معايا الصينيه، هبدا احط فيها كده ورق زبده، هدهنهم بالزيت كمان علشان الخبز اقدر اطلعه بسهوله بعد ما يستوي. ودلوقتي هبدا انزل بقى بالخليط الجميل بتاعنا ده. شوفوا بقى هيتوزع على الخفيف، يعني نخلي السمك بتاعها خفيف علشان بعد ما يستوي نقدر نلف رول على الحشوه. وده شكلهم بعد ما وزعتهم بالطريقه دي. هرش بقى رشه من اي حبوب كده او بذور من فوق الوش، وهدخلها بقى الفرن على درجه حراره 180 في الرف الوسطاني. واخيرا خرجتها من ورقه الزبده. شوفوا شكلها حلو قوي. التسويه كلها على بعضها بالنسبه لي قعدت حوالي 20 دقيقه. بالنسبه للسعرات الحراريه في الرغيف كله على بعضه في حوالي 170 سعر حراري و20 جرام بروتين. عيش غني جدا بالبروتين، وطريقه جديده لاكل البيض بالجبنه القريش لذيذه قوي وعجبتني جدا بصراحه. طعمه حلو قوي قوي لما استوى في الفرن واخد كده شويه كريسبي. والوجبه الاخيره معايا وبرده هي فطيره مشبعه جدا لانها مليانه بروتين. كل حاجه مستخدماها في الوصفه عباره عن بروتين ومن غير ولا نقطه دقيق. كمان طعمها لذيذ جدا. ويلا بينا نشوف عملتها ازاي.
نص كوبايه من الجبنه القريش، كوبايه من الحمص المنقوع. بتجيبوا الحمص الشام العادي، وبنحطه في ميه ننقعه في ميه مش اقل من 12 ساعه، وبنغير عليه الميه دي 3 أو 4 مرات في مده النقع دي. بعد مده النقع دي خلاص ما تعدي، بتبتدوا بقى تصفوا الميه وتعايروا منه الكوبايه. وطبعا بالنسبه للجبنه وبالنسبه للبيضه يفضل طبعا ان انتوا تطلعوهم قبل الشغل في الوصفه بفتره، بحيث يكونوا خلاص اخدوا درجه حراره الجو. انا هبتدي انزل بالبيضه، وكمان كوبايه الحمص، نص كوبايه الجبنه القريش، رشه من الفلفل، اخر حاجه معايا نص معلقه صغيره من البيكنج باودر. وبس كده هبتدي بقى اشغل عليهم الخليط تقيل قوي. هبتدي استعين بقى بسائل، ميه او حليب. انا معايا ميه، هنزل كده بشويه صغيرين. حطيت يعني بالظبط حوالي معلقتين كبار او 3 من الميه. شايفين قوام تحفه، عامل زي بالظبط الكيك او البان كيك. القوام مش محتاج يخف خالص. انا كده جيت على النار فتحتها تكون متوسطه، ما تكونش عاليه. وهبتدي ادهن الطاسه بتاعتي الاول بزيت، وهوريكم القوام كده قبل ما اشتغل. بصوا العجينه، شايفين؟ انزل كده بكميه من العجين في الطاسه بالشكل ده. بعد كده ابتدي اوزعها حاجه بسيطه كده بالمعلقه، ما خليهاش السمك بتاعها عالي قوي ولا برضو تكون رفيعه قوي. اي بقى حاجه من فوق الوش عايزين تحطوها تقدروا تحطوها في الوقت ده كده. انا هحط شرايح كده من الفلفل الاحمر والاخضر، وهرش كمان رشه من حبه البركه، وهغطي بقى عليها الطاسه علشان اسيبها تدخل في التسويه براحتها تماما. وكده خلاص العجين اللي من فوق الوش اختفى تماما. فهبتدي احاول ان انا احركها من الطاسه واقلبها، بتتحرك معايا وبتطلع بمنتهى السهوله، لان هي كده خلاص استوت من تحت. محتاجه بقى تتقلب على الوش التاني، وبرضو نديها فرصتها ان هي تاخد لون لذيذ برضو من الناحيه التانيه. وهي بتستوي كده لو ابتديتوا تضغطوا عليها من فوق الوش كده بالمعلقه بتبتدي تنتفخ معاكوا، ده معناه طبعا ان هو بيدخل جواها وبتستوي كويس جدا من جوه. وهكمل بقى باقي الكميه اللي معايا كلها من العجين بنفس الطريقه كده دي. ده معايا بيكون شكل الفطائر النهائي، ريحتها حلوه قوي قوي وطريه وجميله جدا. الكميه اللي انا عملتها طلعت لي 4 قطع من الفطائر. بالنسبه للسعرات التقريبيه للوصفه، الرغيف او قطعه الفطائر الواحده هيكون فيها حوالي 95 سعر حراري وحوالي 9 جرام بروتين. وفي نهايه الفيديو بتمنى يكون الافكار اللي قدمتها معاكم عجبتكم. يا ريت كل اللي جرب فكره منهم يقول لي في التعليقات كان رايه فيها ايه، واللي ما جربهاش مستنياكم تجربوها وترجعوا تقولوا لي رايكم. واشوفكم مع فيديو جديد. احلى متابعين في الدنيا، مع الف سلامه.